السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدين قناة كورة أونلاين. الرجاء الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد أول بأول، ودعمنا بلايك للفيديو. إنها بداية الموسم التي انتظرناها طويلا. جميع الفرق على قدم المساواة في البداية، وسنتابع ما تسفر عنه المباريات. أحييكم، أنا رؤوف خليف في مهمة التعليق على مباراة اليوم. هذا هو التشكيل لمباراة اليوم. ها هي البداية إذن. يلعبها مرفوعة. إنه يتحرك إلى الأمام. يحاولون بناء الهجمة من الخلف. بصراحة كان في الإمكان أفضل بكثير مما كان. هذه كرات لا تسمن ولا تغني من جوع. على اللاعبين التركيز والاستفادة من مثل هذه الكرات، والمخالفة موجودة. من سيستلم هذه التمريرة الطولية؟ يلعبوها للأمام. مانوني، الخطأ موجود ويحتسب الحكم المخالفة. ورقة صفراء مستحقة. ونحن في منتصف الشوط الأول من المباراة. لم ينجح أي فريق في تقديم أي لمحة هجومية في الناحية الأمامية. يلعبها طولية. مانوني يلعب كرة إلى اليسار، ويوقفه الحكم أنها البطاقة الصفراء.
يستغل الفرصة ويسدد. لا، لم تنجح هذه الكرة. كرة تونية إلى الأمام. يحاول تمريرها عبر الدفاع. تغيير اللاعب على الرواق. والكرة ملعوبة إلى الأمام. يحاول أن يلعبها بينية. ربما فرصته الآن. لعبة رائعة. جول. بمواجهة من هذا النوع كان لابد من فائز واحد. تكسرت الجرة. الآن النتيجة 1-0. وها هو ينطلق. ماناني. دفاع خيالي يقطع الكرة بشكل مثالي. لن تمر مثل هذه الكرات على الدفاع بهذا التركيز. ماناني. الوقت بدل الضايع الآن والحكم يراقب الساعة. نهاية الجزء الأول من الحكاية. الأداء ليس مقنع وبإمكانهم تقديم أفضل من ذلك. يجب عليهم التركيز وعدم التسرع. إذن سنتابع معا أحداث الشوط الثاني من المباراة. أمام الفريق المنهزم 45 دقيقة، إما العودة أو تعميق الجراح. يعيد الكرة إلى الوراء لبناء الهجمة. يقرر لاعب كرة نحو خط الوسط. ينقل اللعب إلى الأمام. وتخرج الكرة إلى رمي التماس. كرة على الجانب. صدها الدفاع. يحاول لعب كرة بينية غدارة. تصدي ممتاز للكرة. نجح أخيرا خط الدفاع بإنقاذ الكرة من خط الهجوم الذي كان في غاية البراعة. إنقاذ ممتاز. والدفاع يبعد الكرة من منطقة الخطورة. ماناني. تمريرات متتالية من النوع المحبب للجمهور. فرصة قائمة للتسجيل وبكل براعة يحرز الهدف. شاهدنا لحظات عبقرية من كرة القدم ومن لاعبين عباقرة تدربوا كثيرا وزادت قوتهم في التدريبات، ومن الجميل مشاهدة نتيجة التدريبات على أرض الواقع في المباراة. نواصل المباراة وأصبحت النتيجة متعادلة. مخالفة موجودة وصافرة حكيمة. اختاروا لعب الكرة إلى الخلف. ماناني.
عرض جميل من التمريرات، ماذا سيحققون منها؟ مانوني، كرة دولية إلى الجناح، عرقلة تستوجب احتساب المخالفة. بطاقة صفراء، كان يعرف أنه يستحقها بتدخله العنيف. والدفاع يبعد الكرة، يلعبها ناحية المرمى. ينطلق نحو الخط الأمامي، توزيع على الرواق، يلعب كرة بينية، القائم يحرم اللاعب من الهدف. تفوق في المواجهة البدنية وحصل على الكرة، ضغط قوي وينجح في استعادتها، والكرة للمنطقة الأمامية، يلعبها بينية ساقطة إلى الخط الأمامي، يلعب كرة دولية للمنطقة الأمامية، يعيد الكرة إلى الوراء لبناء الهجمة، يبحث عن زميله وينطلق، قطع مسافة طويلة بالكرة، يوجه تسويبة قوية، هذه كرة تدخل المرمى وجول. هذه هي الكرة المجنونة، كرة ليس لها أمان أمام أجمل أقدام. أوه، أعجبتني كثيرا لمسة الهدف، ولكن أعجبتني وبصورة أكبر التمريرة التي أدت إلى الهدف، كانت رائعة. ولديهم تقدم غالي بهدف واحد. الكرة للأمام، كرة على الأطراف، عنده مساحة خالية على الطرف. وكرة ملعوبة إلى الأمام بسرعة، يلعب كرة بينية ساقطة، تدخل دفاعي ناجح تماما، اندفع إلى هناك، ويطلق الحكم صافرته معلنا نهاية المباراة. إن لم يرغبوا في بداية الموسم بهذا الشكل بالتأكيد لابد وأن هناك بعض القلق